الإصابة تفرض على الركراكي إجراء تغييرين مرتقبين أمام كندا. يقبل المنتخب الوطني المغربي على مباراته الثالثة والأخيرة في مرحلة المجموعات من كأس العالم قطر 2022 بمواجهة كندا غدا الخميس على أرضية ملعب الثمامة بالعاصمة الدوحة. وأجرت العناصر الوطنية حصتها التدريبية الأخيرة قبل مواجهة كندا، والتي عرفت حضور جميع العناصر الوطنية، بالموازاة مع تأكيد الناخب الوطني وليد الركراكي كثرة الإصابات. وأكد مصدر إمكانية إجراء الناخب الوطني لتغييرين على مستوى التشكيلة الأساسية المعتمدة مقارنة بالتشكيلة المثالية التي خاضت مواجهة كرواتيا. وأورد المصدر أن الركراكي يتجه لإجلاس أشرف حكيمي وسليم أملاح على مقاعد البدلاء، مقابل الاعتماد على كل من نصير مزراوي كظهير أيمن وإشراك عطية الله في مركز الظهير الأيسر، إلى جانب الزج بعبد الحميد صابري في خط وسط الميدان. وتابع أن الركراكي سيحدد التشكيلة الأساسية بناء على الحالة الصحية للاعبين وجاهزيتهم البدنية والفنية للمباراة، مستبعدا إمكانية المجازفة بالمصابين.